بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الزملاء الأحباء أبناء الأطباء، أحييكم بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذه المحاضرة رقم 6 في سلسلة المضادات الحيوية واستخداماتها في علاج أمراض الحيوان. Guide for uses of antibiotic in ruminant, equines, pet animals. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على مجموعة جديدة من مجموعة المضادات الحيوية اللي هي مجموعة التتراسيكلين. دليل استخدام المضادات الحيوية في المكترات والخيول والحيوانات المنزلية، محاضرة رقم 6. بنذكر حضراتكم بأن احنا المحاضرة الأولى كانت محاضرة عامة عن المضادات الحيوية وأنواعها وأنواع البكتيريا وعوامل نجاح الطبيب البيطري في علاج حالة مرضية. قلنا 4 عوامل اللي هو الدياجنوزس والدراج والدوز والديوريشن، وطبقنا الكلام ده على المضادات الحيوية. وبعد كده المحاضرة رقم 2 كانت عن المجموعة الأولى من المضادات الحيوية اللي هي مجموعة البيتا لاكتام جروب. اتكلمنا على البنسلين والبنسلين مع ستريبتومايسين، وبعدين الاموكسيسيلين، وبعدين مجموعة السيفالوسبرين وأهمية هذه المجموعة. وقلنا إن 50% أو نقدر نقول 60% كمان من الأدوية اللي بيستخدمها الدكتور البيطري في علاج أمراض الحيوان موجودة في مجموعة البيتا لاكتام، سواء أمراض الجروح والمفاصل والالتهاب الجهاز البولي والتناسلي. المجموعة بتاعت النهاردة اللي هي التتراسيكلين، نقدر نقول ان 30% من الدكاترة بيستخدموها في علاج امراض الحيوان. وللأسف نقدر نقول برضو ان المربين والباراميديكالز والدخلاء على المهنة رقم 1 عندهم هو مجموعة التتراسيكلين في علاج امراض الحيوان. وهنقول اثر هذه المشكلة علينا وعلى شغلنا في كثرة استخدام المضادات الحيوية اللي هي مجموعة التتراسيكلين. هنتكلم على المجموعة بصورة عامة، وبعدين أقسامها، طريقة عمل المجموعة، والخصائص الفارماكولوجية، الفارماكوكاينيتكس والفارماكوداينامكس، واستخدامات الطبية لهذه المجموعة. ونذكر بعض الأمراض اللي بنستخدم فيها علاج المجموعة دي التتراسيكلين، والاستخدام الموضعي لهذه المجموعة. نبدأ بإذن الله على تعريف مجموعة التتراسيكلين. التتراسيكلين الناس العواجيز اللي موجودين معانا زي الدكتور علاء كده خاطر، احنا دفعة 80 والدكتور علاء دفعة 84. كان هو أيامنا في مصر ما كانش فيه مضادات حيوية. مرحبا أستاذنا الدكتور محمود إسماعيل، أستاذ أمراض الباطنة في كلية الطب البيطري جامعة اسكندرية وخريج جامعة الزقازيق، فهو يشاركنا برضو يأكد الكلام ده، إن احنا لما اتخرجنا في الثمانينات كانش فيه مضادات حيوية غير التتراسيكلين اللي هو البيطري اللي هو بتاع كان شركة فايزر، بنتراميسين والتراميسين أدر انفيوجن والتراميسين، حاجات اللي هي ديت. مع كنا نستخدم المضادات الحيوية البنسلين البشري والستريبتومايسين البشري. فيعني هو الدواء ده اكتشف في السبعينات وبدأ ينزل في الفيلد في السبعينات. يعني بنتكلم دلوقتي حوالي 50 سنة. تخيل بقى 50 سنة يستخدم في مجال البشري والبيطري. حتى كنت بسمع محاضرة للدكتور بشري من كام يوم عن التتراسيكلين، فقال نفس الكلام اللي احنا بنقوله، انه بدأ يحصل له ريزيستنس وما عادش هو الدواء رقم 1 زي ما كان اول ما اكتشف، اللي هي مجموعة التتراسيكلين. وهنقول دلوقتي ايه الاسباب اللي حصل ريزيستنس لها الميكروب. فهي المجموعة دي بنقسمها ان هي بكتيريوستاتيك، بنقول عليها بكتيريوستاتيك، وده عيب فيها. يعني دايما لما اجي على مجموعة دواء زي المجموعة بتاعت الاسبوع اللي فات، قلنا مجموعة الامينو جلوكوزويدز دي بكتيريسايدال، يعني قاتلة على البكتيريا، تخلص على البكتيريا على طول. لكن دي بكتيريوستاتيك، بتعمل ضعف لنمو وتكاثر الميكروب، وتترك الفرصة للجهاز المناعي بتاع الحيوان ان هو يموت البكتيريا.
فدي اول نقطة في لو حبينا نقارن بينها وبين مجموعة الامينو جلوكوزويد اللي هي الجنتاميسين والنيوميسين والاستريبتوميسين، ان التانية هما الاتنين بيشتغلوا على البروتين سينثيسيس في المود اوف اكشن بتاعهم. ان هو بس عندنا الامينو جلوكوزويد اللي اتكلمنا عنها الاسبوع اللي فات بتعمل ده حاجة عندنا اسمها 30 اس موجود داخل الخلية. الامينو جلوكوزويد بتكلبش فيه كلبشة دي بحيث بيسموها irreversible binding to 30S، بحيث تمسكه وتموت على لغاية ما تمنع البكتيريا تتكاثر وتموت. لكن مجموعة التترا سايكلين بنقول عليها reversible binding to 30S، يعني بتمسك فيها على استحياء، ممكن تمسك شوية وتسيبها شوية. وهو ده اللي خلى يعمل ريزيستنس ان الميكروب ده بعد كده يبقى مقاوم للتترا سايكلين. الميكروبات تقاوم التترا سايكلين لان هي خلاص اتعرفت على المركب، وبدأت تكون جينيريشن جديدة من الميكروبات تقاوم الاثر بتاع التترا سايكلين اللي كان في الاول، نتيجة ان هي بكتيريوستاتيك وان هي بتعمل reversible binding to 30S. يبقى لما نيجي نقارن بين مجموعة الامينو جلوكوزويد ومجموعة التترا سايكلين، رغم ان الاثنين المود اوف اكشن بتاعهم واحد اللي هم بيشتغلوا على البروتين، نجد نقول ان التترا سايكلين اضعف من الامينو جلوكوزويدز لان ده ريفيرسبل وده irreversible. المجموعة دي سواء أدوية بشري أو بيطري هم نفس الكلام، لكن احنا في البيطري هنركز على دوايين أو مجموعتين مهمين جدا اللي هم معلومين بالأصفر. هو طبعا في التترا سايكلين ده أول ما اكتشف كان تترا سايكلين، بعد كده طلعوا منه أوكزي تترا سايكلين اللي هو 99% منه اللي هو موجود في المجال البيطري والبشري، ودوكسي سايكلين. وأنا النهاردة هركز وان شاء الله خلي الدكاتره اللي معانا ان احنا ندخل بترند جديد في العلاج. لو مضطرين نستخدم اوكسي تترا سايكلين نستخدم الدوكسي سايكلين، انه افضل واقل مناعه ونتائجه افضل من الاوكسي تترا سايكلين، وبكلورو تترا سايكلين والماينو سايكلين. لكن احنا كلامنا كله على المجموعه على رقم 2 و3 الاوكسي تترا سايكلين والدوكسي سايكلين وايه الفروقات اللي بينهم. تمام يا جماعة، قبل ما انقل على الشريحة التانية عشان اللي هيدخلوا متأخرين، ده حديثنا النهاردة عن الاوكسي تترا سايكلين والدوكسي سايكلين. يمكن الدوكسي سايكلين ده اتكلمنا عنه في المحاضرة اللي فاتت، انه بنديه مع الاستريبتومايسين في علاج البروسيلا في الهيومن والحيوان. لو مضطرين نعالج حالة بروسيلا في حيوان كنا بندي الدوكسي سايكلين مع استريبتومايسين. ايه بقى الخصائص الفارماكولوجية؟ لان ديت مهمة قوي علشان نيجي نشتغل. الدواء ده بيتاخد اورالي وبيمتص عن طريق الامعاء، ولذلك احنا في هيومن بنستخدمه كبسولات، وفي الكلاب والقطط نفس الكلام، وفي العجول الصغيرة والحملان والحيران ممكن نديه اورالي زي التراميسين تابلت او الباودر في علاج النزلات المعوية كده. فهو كويس جدا انه هو بيمتص. ولكن تترا سايكلين ودي نقطة مهمة، ويمكن انا تعرضت لها، كان طالب عندي واديته موضوع في رسالة الماجستير عن الادمنستريشن اوف تترا سايكلين ان رومينانت، الحيوان المكتر اللي هي اللي حصل له ديفلوبمنت للكرش. هل ممكن اديله تترا سايكلين اورالي؟ وكانت نتائج الرسالة ان كثرة استخدام تترا سايكلين عن طريق الفم في الحيوانات المكترة بيموت البكتيريا النافعة اللي هي البكتيريا والمايكروفلورا، وممكن يعمل عسر هضم ويعمل مشاكل. فاحنا بنستخدمه في البري رومينانت، يعني العجول الصغيرة اللي قبل ما يحصل نمو للكرش او الحملان او الحيران، ممكن نستخدمه في النزلات المعوية كويس جدا. فده هو ليه امتصاصه جيد، وكمان ممكن كنزلات الشعبية ايضا. عيبه بقى انه هو ممكن لو اديناه مع مضاد حموضة يتحد مع الصوديوم بايكربونات ويبطل اثره. لو اديناه مع مضاد حموضة زي الالومنيوم هيدروكسيد او مغنيسيوم هيدروكسيد مع الايرن والكالسيوم بيعمل كيليشن. يمكن الكلام ده قلناه في لما جينا اتكلمنا على مجموعة الفلوروكونيلون، قلنا ان هي بتعمل كيليشن، وقلنا هي والتترا سايكلين يعملوا كيليشن للكالسيوم. فالمفروض ما اديش ادولي العجول
مع الرضاعة، ما تديش المركبات التترا سايكلين مع الرضاعة، لان هتاخد الكالسيوم من اللبن يتحد معاها وتبطل مفعولها. ولكن وجدوا، ودي بقى الملحوظة الجميلة، وجدوا ان الدوكساسايكلين بيتغلب على المشكلة دي لانه ليبيد سولوبل. الاوكسي تترا سايكلين ووتر سولوبل، والدوكسي سايكلين ليبيد سولوبل. عشان كده دي اول ميزة من المزايا لما اجي استخدمه حتى اورالي. وهوريكم مركبات دلوقتي موجودة في الفيلد اورالي دوكسي سايكلين افضل من التترا من الاوكسي